أسعد الله أوقاتكم بكل خير، ومرحبا بكم جميعا إلى جولة التمويل الجديدة من رودكيك سي 2 أو البذرة الثانية. بداية طبعا أوجه الشكر لكل من أرسل إلينا مبين اهتمامه بالاستثمار في واحدة من أسرع الشركات الناشئة نموا في اليمن والمنطقة. فقط أستدعي انتباهكم إلى أن هذا البرزنتيشن مرسل إلى قائمة منتقاة بعناية وليس للنشر العام بسبب طبيعة المحتوى السري، لذا نرجو عدم مشاركته مع أي طرف ثالث ما لم يكن لغرض التقييم أو لظنكم أنه قد يكون مهتما بالاستثمار كذلك، فعندها أهلا وسهلا فيه على العين والرأس ضيوفكم وضيوفنا. تم تقسيم هذا البرزنتيشن إلى 3 محاور أساسية. في الأول سنعطي نبذة عن الشركة وما تم إنجازه خلال مسيرة عام كامل، بينما سنخصص الجزء الثاني لهذه الجولة وبالحديث عن نماذج العمل والدخل الخاصة بخدمات الحجز للرحلات الأرضية بين المدن، طبعا المؤشرات المالية المتوقعة في الفترة القادمة وإجراءات الاكتتاب في الشركة بالتقييم الحالي. وفي الأخير سنتطرق إلى عوامل القوة واللي طبعا ساهمت بشكل كبير على بنائها بالشكل الاحترافي اللي الناس كلها تشوف الآن، وبالشكل الذي يساعد على تحقيق رؤية وأهداف الشركة. وأعرفكم بنفسي بداية. أنا اسمي باسم الورافي، الرئيس التنفيذي للشركة، مهندس، خريج قسم هندسة سيطرة ونظم الجامعة التكنولوجية بغداد عام 2003. قبل عدة سنوات شرفتني الخارجية الأمريكية بمنحي لقب أفضل رائد أعمال في الشرق الأوسط، وذلك عن مشروع تموين وهي منصة تجارة إلكترونية وموجهة لخدمة قطاعين كبيرين في تجارة المواد الاستهلاكية، وهم شريحة المغتربين اللي يحبوا يرسلوا المواد الضرورية إلى أحبائهم داخل الوطن، وكذلك خدمة الشركات الموردة لهذه السلع، ويمكننا تمثيل ذلك بما أسميناه مكعب تموين، الذي بين دور منصات تجارة إلكترونية في تمكين المورد أو المصنع من بيع منتجاته بشكل مباشر إلى الريتيلر المتصل بدوره مع المستهلك النهائي. ولكن من أجل إنجاح هذا النوع من الأعمال كان لابد من وجود حلول مؤتمتة بالكامل لقناتي الدفع الإلكتروني وشبكة التوصيل، وكلاهما لم يكن متوفرا في اليمن. طبعا هنا أدركنا أنه سيكون لنا دور مهم في تأسيس البنية التحتية الرقمية للتجارة الإلكترونية في هذا البلد، وذلك عبر إنشاء هاتين القناتين. وقد بدأنا بذلك بالفعل عبر تأسيس أول شبكة نقل وفق مفهوم الاقتصاد الشاركي وبشكل مستقل تماما، وهي هنا رودكيك. إذا تم إنشاء رودكيك لتلعب دورا محوريا في التجارة الإلكترونية والنقل، وذلك عبر بناء وإدارة الشبكة وفق مفهوم الاقتصاد التشاركي وبما نسميه تكنولوجيا كخدمة أو Software as a Service، وهي هنا في خدمة صناعة النقل. ولتحقيق هذا الهدف وكما في كل الشركات الناشئة يجب أن تبدأ بنموذج أولي مفهوم للشريحة المستهدفة يساعد في تحقيق أكبر اختراق ممكن في زمن قياسي، وهو هنا طبعا تطبيق خاص لطلب خدمة التكاسي. طبعا عادة هنا ما نواجه وضع متكرر يتم مقارنتنا فيه بشركة أوبر وتساؤل إيش الفرق بيننا وبينها. طبعا الفرق فروق كثيرة، غير أنهم طبعا قيمة سوقية مثل 60 مليار دولار وإحنا بنسوي جولة تمويل 70,000. أوف كورس يعني ما راح نتكلم عن هذا الموضوع، لكن أوبر شركة ملهمة وقد مهدت الطريق تماما لإيصال فكرة الاقتصاد التشاركي بشكل بسيط وعملي دعانا إلى استخدامه من أجل تحسين مستوى الدخل العاملين فيه هنا طبعا في اليمن. والأمانة عادة إحنا نشعر بالإطراء لما يتم مقارنة ما نقدمه بخدماتها، ومع ذلك إحنا لسنا نسخى عنها أبدا، وأرى أنه أفضل طريقة لإيضاح هذه الفروقات الجوهرية بين الشركتين هو نموذج العمل. قد يكون أول فرق هي فئة السائقين المستهدفين. إحنا بالنسبة لنا ركزنا على سائقي التاكسي بالتحديد،
لأسباب مرتبطة بالرؤية اللي تتضمن إنه الأشخاص اللي يكونوا بيشتغلوا معانا لازم يكونوا شغالين فول تايم في هذا المجال. كذلك في سبب آخر حتى نتجنب أي تشريعات قد تصدر لاحقا، لأنه إحنا كنا نتوقع قبل عدة سنوات إنه شركات مثل أوبر حققت أرباح خيالية في ثغرة من القانون، في فجوة لابد إنه وقت من الأوقات يقفلوا كل هذه الثغرات، وهذا ما لاحظناه مؤخرا في عدة دول حيث تم إنهاء خدمتهم وتم تقنينها في دول أخرى. كل الشركات الآن الشغالة في هذا المجال تقريبا هي بتشترك بنفس الفوائد اللي بتقدمها للسائقين، سواء كان عمل بشكل حر أو دبل إنكم أو استهلاك أقل للوقود. كل إحنا بنشتغل طبعا بنفس الآلية، نوفر نفس هذا الكلام. وكذلك الحال بالنسبة للركاب، السيارات بتكون آمنة نظيفة تتحدى الطقس، عندك قدرة تقييم السائقين، إضافة أنه إحنا بنعطيك سهولة في الاستخدام ورصيد تقدر تستخدمه في أوقات أخرى. بشكل عام تتشارك جميع الشركات في المزايا أعلى وتتفوق على بعضها البعض بالحصص السوقية، لكن يبدو أن مجموعة التحديات التي تمنع هذه الشركات من دخول أسواق مثل اليمن وأفريقيا هي نفسها التي أعطتنا التفوق عليها جميعا لإيجاد لنا حلول حقيقية لها. هناك تحدي متعلق بسلوك السائق والراكب على حد سواء، سببه مستوى الدخل المتدني لكليهما، فالسائق بشكل جوهري يريد أن يعرف وجهة العميل قبل بدء الرحلة حتى يطمئن إلى أنه يملك الوقود الكافي لذلك ذهابا وإيابا أو حتى ثمنه. وفي المقابل لا يرغب الراكب باستئجار سيارة دون أن يطمئن إلى أن تكلفة الرحلة لن تتجاوز ما في جيبه، ناهيك عن أن هناك فئة كبيرة من الركاب دائما ما ترتاب بأن السائق يتجنب المسارات المختصرة وربما يتعمد إطالة المشوار. شخصيا أنا أخبرني أحد السائقين الذين يعملون في إحدى هذه الشركات في إحدى الدول المجاورة أنهم يقومون بهذا بالفعل بس لأسبابهم الموضوعية. على كل حال بشكل عام لاحظنا أن هذا السلوك مشترك في دول مثل اليمن، عمان، أثيوبيا، ولا أشك أنه بيتكرر هذا النمط في دول أخرى كذلك. كنتيجة بعض الركاب في هذه الدول لا يفضلون استخدام الكاونتر ميتر في احتساب كلفة الرحلة، وعليه توصلنا إلى أن الطريقة المثلى لبدء الرحلة هي بإنجاز اتفاق قبل بدءها. يقوم الراكب طبعا بوضع تفاصيل الرحلة كاملة بخطوتين عبر تطبيق الراكب، على أن يقوم السائقين المتواجدين في نطاق الطلب بإرسال عروض سعرهم إلى طالب الخدمة. بعد قراءتهم لتفاصيله سيقوم الراكب بعدها باختيار العرض المناسب من مجموعة العروض التي وصلت، ويختار المناسب طبعا وفق معايير محددة، قد يكون السعر، قد يكون الزمن الوصول، أو ربما قد يكون التقييم. الشيء الوحيد المؤكد أنه سيحصل على أفضل عرض بما يجنبه أي مفاجأة غير سارة في النهاية. الآن كما لاحظتم وضعنا الراكب والسائق وجها لوجه لإتمام الاتفاق قبل بدءه، حيث يستطيع الراكب التنقل ضمن عروض السعر الواصلة ليختار منها ما يناسبه، وفي نفس الوقت لم يتم إجبار السائق على تنفيذ أي مشوار ليس في مصلحته كما هو واقع الحال في شركات كثيرة. لنجعل هذا الأمر أكثر إثارة وإليكم هذا السؤال، تلاحظون أن دور الوسيط غير موجود بشكل كبير. ماذا لو قمنا بتنفيذ بعض من خوارزميات البلوكتشين لجعل الخدمة لا مركزية وأكثر موثوقية، ومن ثم أطلقنا التطبيق بشكل عالمي؟ قد نجيب على هذا التساؤل في المستقبل القريب في سيريز A أو سيريز B كجولات تمويل، ولكن حتى ذاك الحين فلنعد إلى قائمة التحديات التي واجهت مجموعة الشركات. وهناك مشاكل البنى التحتية كانعدام طرق الدفع الإلكترونية. قد يكون الأمر سهلا بالنسبة للراكب إذ يستطيع أن يدفع الأجرة نقدا مباشرة للسائق، لكن تبقى أن نحدد كيف تستطيع الشركة الحصول على عمولتها منه. لحل هذه المشكلة تم اعتماد نموذج الدفع المسبق، حيث يتم استقطاع 5 إلى 15% من أجرة الرحلة من رصيده الذي سيتناقص تدريجيا عند كل طلب مكتمل محال إليه، إلى أن يقوم بتعبئة رصيده مرة أخرى بالفئات المناسبة. بعد سنة كاملة من التجربة المجانية سيدخل نموذج الدخل هذا حيز التنفيذ خلال الأشهر القليلة المقبلة، مع إبقاء خطة فريميوم للسائقين كاستخدام مجاني لفترة معينة. تحد آخر مثل عقبة حقيقية لهذه الشركات
وهو خدمات الإنترنت السيئة والباقات الباهظة وضعف التغطية، الأمر الذي أدى إلى عدم تفاعل نسبة كبيرة جدا من السائقين مع طلبات المشاوير بسبب عدم تواجدهم أونلاين طوال الوقت. ولأنه خارج السيطرة، دفع هذا الأمر بالكثير من الشركات إلى إقفال خدماتها، كما لاحظنا في شركات في اليمن وأثيوبيا. أثيوبيا اللي هي بالمناسبة عدد سكانها يفوق 100 مليون نسمة إذا جاز لنا التحدث عن حجم السوق. وهنا الفرق الجوهري بين هذه الشركات وبين شركات ريادية كروتكيك. أي نعم، أبطأ هذا التحدي من وتيرة التوسع، لكننا في النهاية رواد أعمال، وهذا هو عملنا، إيجاد المعضلات وحلها. فعوضا عن كونه عقبة كبيرة، فقد كان حافزا لابتكار حلول أصيلة وجذرية. فبعد شهور من تحليل البيانات والأنماط والتخطيط والتطوير، توصلنا إلى حل عبقري ومبتكر لم يسبقنا إليه أحد، على ما بحثت وعلى ما سألت. أطلقناه طبعا بشكل تجريبي مؤخرا كخدمة جديدة تتيح الآن لأي سائق استلام إشعار بطلبات المشاوير المجاورة حيثما كان، دون الحاجة إلى تواجده أونلاين، هو الأوفلاين مود. أطلقنا عليه اسم روتنوك. النتيجة طبعا الباهرة لهذا الابتكار كانت منقطعة النظير، كانت تقليل الاعتماد على خدمة الإنترنت حتى أقل من 1% مما تشترطه شركات مثل أوبر، وبالتالي تخفيض تكاليفه بنسبة 97%. كمحصلة نهائية، رفع معدل تواجد السائقين من ما كان عليه من 0.5% حتى 100% من أوقات عملهم. إلى أي مدى يمكن اعتبار هذا الحل إنجاز؟ المدى كبير جدا، إلى الحد الذي دفعنا إلى التحدث مع المؤسسة القانونية التي تمثلنا في الخارج عن إمكانية حفظ الحقوق الملكية الفكرية، وبنفس الوقت شرعنا إلى إنشاء نموذج عمل مستقل تماما قد نعرج عليه في نهاية هذا العرض، كونه يفتح الباب على مصراعيه أمام خدمات جديدة من فئة البرمجيات في خدمة الأعمال. طبعا الحدود الجغرافية لشريحة العملاء المتوقعة هنا طبعا هي غير موجودة تماما، يعني كل الدول راح تكون أسواق محتملة وواعدة. أخيرا، قد يكون الفرق الأهم بين شركة أوبر وروتكيك أن الأولى لن تهتم بأسواق مثل اليمن أو بحل مشاكلها، ولا يتأثر وضعها بعدم التواجد فيها كل الأحوال. لكن الأمر يختلف بالنسبة لشركة ناشئة مثل روتكيك، وهو لها مسألة بقاء، لذلك لا تستطيع أن تتحمل فقدان واحدة من هذه الأسواق. إذا نؤكد أننا لن ندخر وسعا للحفاظ على هذه المناطق والانطلاق منها للسيطرة على أسواق خارجية أخرى. في نهاية الجزء الأول إليكم ملخص سريع بالمراحل الأساسية المنجزة وتلك التي لا زالت قيد الإنشاء والتطوير. تم إكمال التطبيق جاهز للعمل والمكاملة محليا ودوليا. أكثر من 15,000 تحميل ما بين سائقين وركاب، وأكثر من 30,000 متابع على صفحات التواصل الاجتماعي. قيد الإنشاء نموذج العمل الخاص بخدمات الحجز للمسافرين بين المدن، وتم إنجاز 75% منه حتى الآن، وكذلك الحال لرودور، وسنؤجل الكلام عنها إلى الجزء الثاني من هذا العرض أثناء الحديث عن نموذج الدخل الخاص بهذه الجولة. خدمات البريد والنقل ستكون من ضمن الخطط الاستراتيجية التي تسهم في تحقيق رؤية الشركة. انتهى الجزء الأول من هذا التقديم الذي ارتئينا أن ننشره للجميع لكي تعم الفائدة، على أن يبقى الجزء الثاني سريا كونه موجه فقط لمجموعة المستثمرين. إذا وجدت النية والحماس لتصبح أحد هؤلاء فالفرصة لا زالت متاحة، ويمكنك إرسال رسالة معنونة بC2 إلى العنوان الظاهر أمامك، مع ذكر نبذة عن شخصكم الكريم أو الجهات التي تمثلها ونوع الأعمال التي تديرها، وأي بروفايل أو روابط يمكن أن تعطينا نظرة أفضل عنك. مرة أخرى أشكر كل من أرسل إلينا بطلب المشاركة، وأرجو المعذرة منه إذا لم نرسل له بتفاصيل الجولة الثانية لأي سبب كان، وسأحرص على الرد عليه لشكره شخصيا، فقط لإيمانه بأن ريادة الأعمال هي أفضل وأسرع الطرق لبناء اقتصاد صحي في بلدان مثل اليمن. ودمتم بخير.